غير نحكي لك على الشخير عند الاطفال واللي هو مهم. نعم. بزاف ديال الناس كيقول لك الدري يلاه باقي صغير وتيشخر. هذا انا بغيت الاباء والامهات يردوا البال، لان هذا عنده حل، وكيكون الحل غالبا جراحي. كيكونوا اما انتفاخ اللحميات الجلود، ما تنهضرش على لحميات الانف، ولكن كاين لحميات الفيجيتاسيون ما وراء الانف. نعم. وهنا كنديروا الراديو والفحص. ولا مثلا عنده انتفاخ اللوزتين، ما تنهضرش على التهاب اللوزتين، وتنهضر على الانتفاخ. هنا ما يوقعش خلط. دابا تيجيو العائله تيقولوا لي راه ما تيجيوش الحلاقه، ما تيمرضش على الانفلاماسيون ولا الانفيكسيون، تنهضر على الانتفاخ. يعني كتجي واحد الابيزود دونجين اما فيرال ولا بكتيريان، والحلقم ديالو كيبقاو كبار، الحجم ديالو واخا كيبرا، ما كيبقاش فيه سخانه، كيقدر يبلع، ما كيبقاش الم، ولكن الحجم ديالهم كيولي غير طبيعي، وكتولي عنده صعوبه في الكلام، صعوبه في البلع، ونقص في السمع، وتنفس غير طبيعي اللي كيؤدي للشاخير. هنايا تنقولوا شوف، عندنا بحال واحد الطريق وجيتي حطيتي فيها واحد الحجرات كبار، صح. الا ما حيدتيش هذيك الحجرات ما غاديش تكون طريق. فلهذا كنقول لهم انا لا، شوف عنده كنوريو ها الحلاقم كي دايرين، ها الحجم ديالو غير طبيعي، وعنده جلود، هذيك الشيء علاش خصنا نحيدوهم. وكتكون نتيجه مباشره سبحان الله العظيم. بعد اسبوع كيجي الاباء والامهات كيقولوا لنا في العيادات راه بحال ما كانش حدا ناعس براحه، وهذا وكيولي ناض الصباح، وكيولي يقرا مزيان ويسمع مزيان ويتبع مزيان، والنتيجه تتكون احسن، واللي هي الاباء كيفرحوا ليها. فلهذا انا تنصح دائما، نعم، شوف التنفس الطبيعي عند الراشدين وعند الاطفال عن طريق الانف. راه الدور ديال الانف هو التنفس، هو الهيميديفيكاسيون. كيدخل الهواء بارد كيسخن، كيدخل سخون كيبرد. عندنا لي بارتيكول داك الجزيئيات اللي كيكونوا في الهواء باش كيدخلوا للسدنه خصهم يتفلتراو. هذا الدور ديال اللحميات. اذا صعوبه التنفس عن طريق الانف يساوي التنفس عن طريق الفم الدور ديالو الماكله والهضره والبلع. وهنا كيولي انا مشكل ديال اولا حركه الهواء في النوم عن مضطربه وكيصدر عنها صوت، وما يؤدي الى الشاخر. اذا مشكل نيف، مشكل حلق، مشكل حنجره، بعض الامراض اللي عندها علاقه بالقلب، ضغط مزمن، السكري غير متوازن، اضطراب في دقات القلب، حتى هما كيؤديو الى صعوبه التنفس ويؤدي الى الشاخير. صعوبه التنفس في القصبه الهوائيه والرئتين يؤدي الى صعوبه التنفس وشاخير. صراحه دي معايا بويغيل، كارديو، بنومو. طبيب الصدر، طبيب القلب، طبيب الانف.